هلا بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ مثل ما شفتوا اليوم انا صورت بعد قطعتين من تصاميم بابلون بوتك. صراحة هالمرة يعني هي مبدعة دائما، بس هالمرة احس كل قطعة تجيب راسي. اليوم دازت لي هالمغربيات، هالاصفر والبينك اللي صورته بعد قبل شوية. ما بداني اسوي ميك اب اصور لكم كامل، ولكن وعد راح اصور لكم. تخيلوا كل قطعة اللي تطلبونها مثل مغربيات، جلابيات او اي شيء ثاني تبونه، تقدرون تطلبون معاهم شال الحرير مثل ما تشوفون. لان تخيلوا من كم يوم صورنا كل البنات كانوا متخبلين على الشيل، فتخيلوا هي عندها كذا لون تقدرون تختارون. فتخيلوا ان حتى كل الفصوص، كل الشغل اللي تشوفونه على اللبس كله هاند ميد، يعني لا يتأثر بالغسيل ولا نفس باقي الاشياء يوم نلبسه تشك تشك والفصوص يطيحون عنا، لا هذا هاند ميد. وباكر ان شاء الله راح اصور لكم صور وفيديوهات واضحة اكثر، بس ما قاومت، قلت لازم اراويكم. صح، في وايد بنات قالوا اننا بنشوف اللبس بدون فلتر، وانا ما قدرت اقاوم، صورت لكم بدون فلتر. شوفوا الفيديو اللي بعده.
العرب.